بسم الله الرحمن الرحيم الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس. نعم. الله الله. السلام الله. المؤمن نعم. المهيمن الله. العزيز الله. الله الله الله. الجبار الله. المتكبر نعم. سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الله. الله الله. هو الملك هو الملك هو الملك الملك القدوس السلام. الله. المؤمن يا عيني. المهيمن الله. العزيز الجبار الله. المتكبر الله. المتكبر والله. سبحان الله عليك. سبحانه. سبحان الله. الجوشة سخينة غالية ما شاء الله. سبحان الله. الله. سبحان الله. الله. قبول. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. الله. الله. يا سلام. الله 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 الله. هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى. الله. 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 نعم. هو الله الخالق البارئ المصور. له
الحسنى نعم نعم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله الله الله. يا سلام. أعدها وحدك. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله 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 يا يا حسنين. عيني. الله يا يبارك عيني. فيك يا حسنين. أنت جل الله يطول الصانع. عمرك. جل الصنع انت هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله الله الله. يسبح له ما في السماوات والأرض. نعم نعم. هو العليم. سبح له وهو العزيز الحكيم. الله